سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. جبت لكم وصفة اليوم، سلطة صيفية تجي بزاف بنينة en même temps مشبعة وما تديش بزاف الوقت. انا نص ساعة وجدتها. جبت ال dinde تاعي، غسلته ونقيته، قطعته كاريات صغار. تقدروا تخدموا نتوما بالدجاج ولا تقدروا ديروا غير تونه، انا خيرت ندير معها ال dinde. من بعد زدت له التوابل، زدت له الملح والفلفل الاسود والتوابل الدجاج والزنجبيل والكركم وراس الحانوت باينة. من بعد دير له زيت الزيتون ونديره يطيب. تبقى اختيار التوابل عندكم نتوما واش تزيدوا التوابل. من بعد نجيب الحبة تاع الخيار تاعي، قطعتها، نحيت منها الماء وقطعها كاريات، مبغيش فيها الماء بزاف. من بعد جيب كذلك حبه الطماطم، نقطعها كاريات au même temps نحي منها الماء. تبقى عندكم est-ce que تخلو فيها الماء ولا تنحوا لها الماء. جربوها parce que بزاف بزاف تجي بنينه au même temps مشبعة. جبت حبه التوست ثاني نقطعها كاريات، مهبولة على الكاريات. نقطعها كاريات وخليها تحمص كذلك. نقطع السلطة تاعنا بعد ملي غسلناها ونشفناها. من بعد درت 2 ملاعق كبار تاع خل ودرت معاهم ملعقة صغيرة تاع ملح وزيد لهم زيت الزيتون وخلطهم. ومن بعد خلطت كامل المقادير اللي وجدتها من قبل، نزيد معها خبز التوست. تبقى عندكم est-ce que تزيدوا maïs، تزيدوا زيتون اسود، ما علاباليش اي حاجة تبغوا تزيدوها السلطة تقدروا تزيدوها. درت ال vinaigrette تاعي ونخلطها. هذا هو الشكل النهائي. تجي بزاف السلطة بنينه au même temps ما تديش الوقت. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنسوش ديروا لي j'aime، commentaire، partage. مالا انا نخليكم ونقول لكم bye bye.